رجعونا مش 10 سنين لورا، رجعونا 100 سنة لورا. احنا قاعدين بنطبخ صرنا على النار، لما بدنا نجيب الحطب بس عشان نولع نطبخ لاولادنا بمعناه باخذوا حقه مصاري. لطحين ربطة الخبز صارت سوق سودا. كل صغار يمرضوا. اجاكل اكل اجاكل اكل. والله وضعنا هان صعب جدا جدا جدا، ما فوق ما بتتصور، ولا في عيشة زي الناس. شردنا من بيوتنا بواعينا، ما خدناش ولا حاجة. الأولاد زي ما هو أنت شايف في الخوف في الرعب عايشين فوق القصف، فوق الخبر. في سيارات ولا سرل ولا بنزين. لتر السرل ب 40 شيكل، لتر البنزين ب 60 شيكل، ولا حاجة فيش في البلد ضايلة.